We are going to start the Surat al-Zilzal. Mhm. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. إذا زلزلت الأرض إذا زلزلت الأرض زلزلت زلزلت الأرض الأرض زلزالها زلزالها وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض أرض أرض أثقالها أثقالها وقال الإنسان وقال الإنسان وقال الإنسان وقال الإنسان وقال join the lam with lam. وقال Yes. وقال الإنسان لقال الإنسان وقال لقال لقال no لقال brother, الإنسان wow, it's wow, first word is wow, first letter is yes. وقال الإنسان وقال الإنسان ما لها ما لها good. Okay. إذا زلزلت إذا زلزلت الأرض الأرض زلزالها زلزالها وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض أرض أثقالها أثقالها وقال الإنسان وقال الإنسان ما لها ما لها okay again إذا زلزلت الأرض إذا زلزلت الأرض زلزلت الأرض زلزلت الأرض زلزلت الأرض زلزلت الأرض زلزالها زلزالها وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض أرض أرض أثقالها أثقالها وقال الإنسان وقال الإنسان ما لها ما لها